يا جاري، جبت لك واحد l'affaire مطردقه. شتا هذيك الحاجة فطوم؟ روح خطيني يا صباح ربي، سيد عطاوه اعدام تقول لي حاجة فطوم. تاب روحك ماشي وجه العرضات. انا العشية سموني راني في العرس نضرب المشوي. تجا بلاصتي كاع ماشي هنا.